الاخوان والاخوات، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. موضوع حلقه اليوم الاخوان غادي نهضروا فيه ان شاء الله على تسويه اوضاع المهاجرين الغير الشرعيين، الاخوان ديالنا اللي بلا رخص الاقامه، اللي صراحه خبر صار ومفرح، حيت احتمال كبير غادي يكون ان شاء الله قريبا في النهايه ديال شهر 5 ولا النهايه ديال شهر 6 المقبل ان شاء الله. وغادي نشرح لكم الاخوان كيفاش وعلاش، بالرغم من انه ما غاديش يستافدوا منه الجميع، وبالرغم من انه غادي يكون قانون صغير كيشمل فقط اصحاب الزراعه لا غير. وغادي نحاول نشرح اهم الاشياء قبل ما نخليكم مع فيديو مترجم في اخر هذا الفيديو هذا ان شاء الله. اذا الاخوان درت هذا الفيديو هذا من بعد ما خرج واحد النص البارح او واحد الارتيكول نشراته جريده الكوريري دي لا سيرا الخاص بالماده الاولى من مشروع قانون التسويه في خلال هذه الفتره هذه ديال الطوارئ ديال كوفيد 19، اللي كيتكلم على تسويه المهاجرين. غادي تكون المده ديال رخص الاقامه ديالها محدده للمهاجرين الغير النظاميين اللي موجودين على ايطاليا وبالاراضي الايطاليه واللي هما بدون رخص الاقامه. اذا الاخوان هذا النص هذا تكلم على فرضيه قانون جديده للمهاجرين اللي بدون رخص الاقامه، والسبب الرئيسي من وراء هذه التسويه هذه وهو النقص في اليد العامله في المجال ديال الزراعه والفلاحه والثروه الحيوانيه وتربيه المواشي، وحتى في مجال الصيد البحري وصيد الاسماك وتربيه الاسماك اللي كتكون في الاحواض المائيه. لهذا السبب هذا الاخوان، وكيف قلت لكم بانه كاين نقص في اليد العامله في هذه القطاعات هذو اللي ذكرت واللي مذكورين في النص. احتمال كبير الاخوان غادا تكون واحد السناتوريا مصغره او صغيره ان شاء الله بسبب الوضع اللي كتعيشه ايطاليا مؤخرا. واهم ما جا في هذا النص هذا اللي نشراته جريده الكوريري دي لا سيرا خاص المهاجرين الغير الشرعيين او الغير النظاميين، خاص يكون عندهم جواز سفر ديالهم وعقد ديال العمل. وبطبيعه الحال الاخوان غادي يكون اداء واحد المبلغ فورفيتاريو اللي غادي نعرفوه في المستقبل ان شاء الله شحال. وهاد المسائل هذه خاصكم تنتبهوا لها مزيان، حيت المشغل خاص يكون خالي من المشاكل مع القضاء في هاد 5 سنوات. وكنتمنى الاخوان ما تضيعوش هاد الفرصه هذه اللي غادا تكون ان شاء الله، وانا متاكد غادا تكون قريبا ان شاء الله. هادشي علاش الاخوان انتبهوا مزيان هاد المسائل هذه، بحال المشغل خاصو يكون خالي من المشاكل مع القضاء في هاد 5 سنوات الاخيره وما متبوعش بحتى شي دعوه قضائيه. وبطبيعه الحال غادي تكون عقوبات صارمه في حق اي واحد تلاعب في هذا القانون، من غير انه الطلب كيف ما كنعرفوا كيترفض. غتكون عقوبات في حق اي واحد تلاعب او تحايل على القانون وحتى السماسره، او اي واحد غادي يستغل هذا المرسوم هذا لمصلحته ويديرو كتجاره. وكيف قلت وكنعاود ناكد على هذه المساله هذه، الطلب غادي ترفض للناس اللي عندهم مشاكل مع القضاء في السنوات ال5 الاخيره، سواء المشغل سواء العامل المهاجر، وحتى المهاجرين اللي تلقاو الطرد اللي عندهم فوليو دي فيا كيف ما كنعرفوا كاملين، او اي واحد ثبتت عليه من قبل بانه كان كيشكل تهديد على النظام العام والامن ديال البلاد. والطلب غادي ترفض كذلك حتى بسبب السكن. خاص السكن المشغل نفس المشغل يضمن السكن للمهاجر، والعقد ديال السكن خاصو يكون موقع عليه في المحافظه، وضروري المهاجر يكون خدام عند نفس المشغل. اذا الاخوان بعد ما الامور كتكون كلها على ما يرام والمشغل كتوفر فيه جميع الشروط، المشغل كيتقدم بالطلب اونلاين. وهذا الشيء ان شاء الله غادي نشرحه في فيديو مقبل ان شاء الله. المشغل كيتقدم بالطلب اونلاين، من بعد واحد المده غادي يتم الاستدعاء ديال المشغل والمهاجر كذلك من طرف سبورتيل اونيكو الخاص بالمهاجرين. وبطبيعه الحال من بعد ما الشرطه كتاكد هي ومفتشيه العمل كيتاكدوا بطبيعه الحال من اي حاجه كتربط المشغل والمهاجر، ومن بعد ما كيتاكدوا من المتطلبات والشروط كامله كيتم توقيع العقد اللي كيسمح للمهاجر باش يسوي الوضعيه ديالو. وكيف قلت لكم في الاول، رخصه الاقامه الاولى غادي تكون المده ديال الصلاحيه ديالها قصيره، والانتهاء ديال الصلاحيه ديالها غادي يكون في 30 سبتمبر 2020 شهر 9 ان شاء الله، وقابله للتجديد كيف ما جا في هذا الارتيكول هذا المده ديال 3 ديال الاشهر واحده اخرى. وانتهاء المده ديال الصلاحيه ديال رخصه الاقامه الثانيه غادي يكون نهار 31 ديسمبر 2020 مع نهايه السنه ان شاء الله. اذا كيف قلت لكم الاخوان، كاين واحد الاحتمال كبير باش تكون هاد السناتوريا قريبا، وتقريبا غادي تكون ان شاء الله في نهايه شهر ماي او البدايه ديال شهر 6 المقبل ان شاء الله. حيت الاخوان الا درنا واحد العمليه حسابيه على حسب المده ديال رخص الاقامه كيف ما جا بهم النص، المده ديالهم حسابيا ما كتعداش 3 ديال الاشهر. وإلا حسبنا من شهر 9 لشهر 12 غادي نلقاو بان المده ديال رخص الاقامه غادي نلقاو المده ديالهم 3 ديال الاشهر. ورخصه الاقامه الاولى اللي غادي تنتهي المده ديال الصلاحيه ديالها في 30 سبتمبر 30 شهر 9 المقبل ان شاء الله، الا حسبنا لها 3 ديال الاشهر قبل غادي نلقاو بان كتبدا نهار 1 في شهر 7.
حيت الا حسبنا الاخوان من البدايه ديال شهر 7 حتى النهايه ديال شهر 9 غادي نلقاو المده ديال 3 ديال الاشهر. لهذا السبب هذا الاخوان احتمال كبير هاد ميني ساناتوري غادي تكون انطلاقه ديالها في اواخر شهر 5 او البدايه ديال شهر 6 المقبل ان شاء الله. والله يدير اللي فيها الخير، وكنتمناو الخير لكل الاخوان وكل المهاجرين اللي ما عندهمش رخص الاقامه وباغيين يسويوا الوضعيه ديالهم. نخليكم الاخوان دابا مع فيديو مترجم، ونتلاقاو في فيديو اخر وموضوع اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Sono il consulente di Insindacabili e oggi parleremo della bozza del nuovo decreto di emersione, o meglio regolarizzazione, dei lavoratori irregolari in agricoltura. Grazie al Corriere della Sera abbiamo la prima bozza di regolarizzazione degli stranieri. La regolarizzazione degli immigrati presenti sul territorio nazionale avverrà soltanto nei settori dell'agricoltura, dell'allevamento, della pesca e dell'acquacoltura. Spetta a tutti i datori di lavoro, cittadini italiani o comunitari, ovvero titolari di permessi di soggiorno, che vogliono concludere un contratto di lavoro subordinato nei suddetti settori economici a tempo determinato per un massimo di 1 anno. A favore di cittadini stranieri presenti sul territorio nazionale senza permesso di soggiorno in condizione di irregolarità. Quindi il datore di lavoro deve presentare una domanda allo sportello unico per l'immigrazione, ossia al settore immigrazione della prefettura. All'interno della domanda deve indicare il nominativo e il numero di passaporto dello straniero, la durata del contratto di lavoro che non deve essere superiore ad 1 anno e l'attribuzione stabilita che non deve essere inferiore ai contratti collettivi. Nel caso di rilascio del permesso di soggiorno, lo stesso può essere rinnovato in caso di nuova opportunità di lavoro offerta dallo stesso o da altro datore di lavoro, fino alla scadenza del nuovo rapporto di lavoro. Prima di tutto, il datore di lavoro deve pagare il contributo forfettario, che sarà stabilito dal decreto. Inoltre, il datore di lavoro non deve essere stato condannato negli ultimi 5 anni, anche con sentenza non definitiva, per favoreggiamento dell'immigrazione clandestina verso l'Italia e dell'immigrazione clandestina dall'Italia verso altri stati. Oppure non deve essere stato condannato per intermediazione illecita e sfruttamento del lavoro o per reati previsti dall'articolo 22,12 del testo unico dell'immigrazione. Dalla data di entrata in vigore del decreto e fino alla conclusione del procedimento sono sospesi i procedimenti penali ed amministrativi nei confronti del lavoratore per le violazioni delle norme relative all'ingresso ed al soggiorno nel territorio nazionale. Lo sportello unico per l'immigrazione verifica i requisiti insieme alla questura ed insieme all'ispettorato del lavoro. Dopo aver dato l'ok, convoca il datore di lavoro ed il lavoratore per firmare il contratto di soggiorno e per formalizzare l'assunzione. La durata del contratto è prevista per un massimo di 1 anno. La mancata sottoscrizione del contratto di soggiorno per cause dipendenti del datore di lavoro oppure il rigetto dell'istanza permette il rilascio di un permesso di soggiorno non prorogabile per attesa occupazione di durata non superiore al 30 settembre. L'eventuale successiva assunzione dà titolo a un permesso di soggiorno sino al 31 dicembre 2020.